بون اسمح لي قبل ما نبداو هذا الانترفيو هذا نحس روحي راني في كوميساريا خويا العزيز. امين يخلف كوميديان انيماتور. Le métier d'un comédien, c'est un métier qui m'a difficile, mais facile. C'est un métier qui a beaucoup de concentration. Le métier d'un comédien, c'est des personnages في des séries ou des films. تسيي تلعبهم، تلعبهم. تاع un scénariste يكتب le scénario ومسؤول على كل هذا هو المخرج. كيما أنا عثمان أولمان هو مسؤول على الدوكيومنتير. انتيك. على بالك عندما قبل ما ندخل انا للدومين هذا كاع ارتستيك جيتي اتيديون دروا عباك اتيديون دروا كي تكمل القرايه وتدي لو ديبلوم تخرج سوا افوكا سوا جوج سوا جوريست سوا نوتير. انا هادو ما شفتش روحي نخدمهم. بار كونت شفت روحي قادر نلعب لو جوج، قادر نلعب لافوكا، قادر نلعب لو نوتير، قادر نلعب لو جوريست. بصح انا نخدم افوكا جوج جوريست لا شيخ لا. L'instant qui m'a marqué dans ma carrière, bon, ماشي واحد. Premièrement, c'est la première apparition تاعي في théâtre في لاسين. المسرحية الأولى لعبتها في مسرح القليعة. Bon, découvrit le public live, c'est عباك تياتر ولا كاميرا ماشي كيف عندنا دوكا قادرين نكوبيو ونعاودو. تياتر سي ديفيسيل، تا با دروا ليرور. سي كي تطلع مع الناس كان الناس تقابلك تلعب فيها بيرسوناج ولا تغلط ما كاش كيفاه. ولا الدوزيام تانيك سي لا دوزيام سي لاباريسيون تاعي تيلي الاولى اللي كانت في ان فيتون 2007 مع نازي مقايدي اللي تما كنا عرفت واش معناتها بلاطو تورناج، واش معناتها كاميرا مقابلاتك، ليكليراج، سون، اكسيون كوبي. سي هذه اللي ماركتني في لا كارير تاعي. ليك شكون؟ يا ما تقوليش راح يدير كليب مع بابا ويزيد يدير لنا تبهدايل. بيان سور في لاكاري تلقى دي ديفيكولتي، بالك في لي بريمي طون تاعك ما يعرفوكش الناس، ما يعرفوكش لي رياليزاتور، ما يعرفوكش لي بوات دو برود. سيكو كي نهار دير دي كاستينغ كاين وين هذاك نهار تكون مليح ودير ان كاستينغ بون يدو، كاين نهار وين تكون با بون تتحس باللي ما طاوكش لا شونس تاعك. سيكو الانسان ما لازمش يفشل. سيكو بالك انا كاين دي كوميديان انجيريا كنت نشوفهم في لا تيلي ومن بعد تلعب معاهم في دي سيري ولعب معاهم في دي فيتون. سي صا بور افوار واش انا حابين لازم ما نفشلوش. يفو دونك يقول لك دونك هي هاد لافي هاد ليسبوار تي فاج ولا ما لازمش انسان يحبس، لازم توجور يخدم ويخدم. هي الخدمه تلحقك ان شاء الله. لا للعنف. السلام عليكم. بالسلام نحي يدك يا اليوم نطردك نحي يدك. انا في الديبي جيتي كرونيكور في ليميسيون سيستيم دي زات عبد الله بن عدود اللي نحيوه. ومن بعد مون دوني لا شونس باش نكون ان انيماتور في ايميسيون كوتيديان. العام اللي فات كنت ندير اون كوتيديان سي ديفيسيل. مي وشنو قلت معليش قلت جيساي ان نيميرو دو نيميرو تروا نيميرو. ومن بعد بلي طار سي ميتي كيما نقول لك نتعلموه في تيران. والحمد لله لازم بون حاجه اللي عندي خويا تما سيكو انا عندي شويه انفونسير وما نخافش سيرتو من الخدمه. نقول بالك يصرى لي ان ايشيك مي فيان دان جور je vais réussir شغل ما هذه شو ان فونسور. لو بيرسوناج دو لا سيري دالتي. لا سيري دالتي سيتي ان بيرسوناج وين خدمته مع ناسم بومعيزه مع كوميديان كيما العمري كعوان وحبيب عيشوش وبليزيور كوميديان. سيكو شغل جافي ليبرتي في هذاك لو بيرسوناج. سيكو تما قدرت نبين مي كاباسيتي او دونك في لامبروفيزاسيون ولا في لو جو داكتور. سي ان بيرسوناج كي ما ماركي، سي ان بيرسوناج كو بيه شغل تعرف صوالح فيا. سي سا تحبني ديكابريو مرة. اون ايتون جون في لا كوميدي كي تبدا في هذا الدومين تبدا ان بو تيميد، تبدا حشمه تلعب مع كيلكو كوميديان شغل سي دي غرون سي دي كوميديان شغل معروفين كي تلعب معاهم تحشم. انا يا اون سيري كي ما ليبري دون الجو شغل هذه ما نحشمش نقولها. لا سيري زواوله لي سيتي اون سيري دو جون مع محمد بونوغاز. ونا كيما critiqué plusieurs sujets, on était libre dans le jeu, on a joué plusieurs personnages. انا حسيت موراها شغل كيما يقولوا شغل تليبيري شويه في لو جو داكتور. علاش راك تعيط يا الفا؟ جيبيك جاني مشاريار وتقلوبي وجيبيك. لا شغل تكنور. هذا في عمره سي كونطون ديري فيك وغلطه ما يطيبش نور. سكو جو كونساي لي جون اللي حابين يديروا هذا الميتي نقول لهم باللي ما تفشلوش، نقول لهم باللي سي ان ميتي سي ان بون ميتي. سي ان بون ميتي صح في الديبي فيه دي ديفيكولتي وشنو نيمبورت كل حاجه فيها دي ديفيكولتي وان شاء الله تنجحوا. وشنو لازم نقولوا لو طالون لا ريشيرش اون بلو وثاني لو سيريو في الخدمه اوفيسيال راح تنجح مع لافا.
1 sur 1 deuxième. 1 sur 1 première. صافي كي هذوك اللي كلابي ويجي كومبلان سيكونس يضربها لك كاع في ودنك هكذا. الله ريفليك تنسى